ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ما شاء الله أحسن ما شاء الله. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. ما شاء الله. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
ففسقوا فيها فحق عليها القول وإذا الله يتقبل، الله يتقبل. وكم أهلكنا من القرون من بعد وكفى بربك بالذنوب جعلنا له جهنم नारे तकबीर, अज़मत कुरान, कारी अब्दुल बादशाह शाह साहेब।
اللهم زد فزد. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن نعم نعم. الله الله. وما كان عطاء ربك बहुत खूब बहुत खूब माशाअल्लाह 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 أحسنت وأجملت ما شاء الله. هذا هو القرآن والله. وما
Qari Sahib, mashallah, mashallah. La quwwata illa billah. Mashallah. صدق الله